السلام عليكم. هو فعلا المتحف المصري الكبير يستعد لدخول موسوعة جينيس؟ قبل أي حاجة ما تنساش تصلي على النبي ويلا نبدأ. المتحف المصري الكبير مرشح بقوة لدخول موسوعة جينيس، وده لأسباب عديدة. أولهم إن هو أكبر متحف لحضارة واحدة في العالم، والمتحف بيركز بشكل كامل على الحضارة المصرية القديمة، مما يجعله الأكبر من نوعه في العالم. اتنين، عدد القطع الأثرية. المتحف بيضم حوالي 105 ألف قطعة أثرية، وهو أكبر عدد في العالم حتى الآن، متفوقا عالميا على متحف اللوفر في باريس. ومنهم أيضا مجموعة كنوز الملك توت عنخ آمون، والأول مرة يبقى في متحف بيعرض المجموعة الكاملة لقطع الملك توت عنخ آمون، معروضة لأول مرة في التاريخ منذ اكتشافها. ده غير بقى المساحة الضخمة اللي بتبلغ حوالي 490 ألف متر مربع، وده اللي بيخليه الأكبر من حيث المساحة في العالم، المخصص لتاريخ حضارة واحدة. كما استخدموا فيه تقنيات حديثة تجمع ما بين المتحف وعراقة التاريخ لخلق تجربة متكاملة للزائر، ومنهم طبعا زي ما قلنا الدرج العظيم. وبس كده، متنساش تصلي على النبي.